السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في درس جديد على قناة لا كونطابيلتي ماروكان. درسنا اليوم من سلسلة لا كونطابيلتي جينيرال سي لو جورنال لو غران ليفر إي لا بالونس. لا تنسوا الاطلاع على الفيديوهات السابقة ستجدونها في الوصف، وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر سبسكرايب وتفعيل الجرس ومتابعتنا على صفحة الفيسبوك لا كونطابيلتي ماروكان. شكرا على حسن تتبعكم. نبدأ بتعريف الجورنال. Le journal est un document légal où doivent être enregistrés par ordre chronologique, sans replan ni rupture, les opérations de l'entreprise décrites dans les pièces justificatives. Pour chaque opération, le journal doit mentionner la date, le code et l'intitulé de compte débité, le code et l'intitulé de compte crédité, les montants, le libellé de l'opération et les références de pièces justificatives. Le journal, le document comptable qui est classé dans les opérations اللي كيديرهم الشركة dans un ordre chronologique، يعني على حسب التسلسل الزمني، وما خصش يكون فيه الرupture، يعني الضريب على l'opération، وما يكونش فيه بلانكو. و chaque opération كتكتب في الجورنال كتكتب على حسب واحد، و chaque opération غادي تكتب في الجورنال خاصها تمونسيوني لنا هاد لي زيلامون: لا دات ديال لوبيراسيون، لو كود اي لانتيتود دو كونت ديبيتي يعني فين درنا هاد الفلوس، لو كود اي لانتيتود دو كونت دي كريديتي يعني لوريجين ديال هاد الفلوس منين جبناهم، لو مونطون يعني المبلغ ديال هاد لوبيراسيون، لو ليبيلي يعني لا ناتور دوبيراسيون كي دايره، واش اشا فوند ولا اكسيتيرا، اي لا ريفيرونس دو بياس جوستيفيكاتيف يعني نيميرو دو لا فاكتور ولا بون دو كيس ولا نيميرو دو تشيك اكسيتيرا. نمشيو بريزونطاسيون ديال الجورنال. لو بروميير بريزونطاسيون كما كتشوفوا كيكون نيميرو دو كونت ديبيتي à gauche، voilà numéro de compte accrédité, l'intitulé et l'intitulé de compte débité et crédité, les montants et le libellé et la date. نمشيو للدوزيام بريزونطاسيون. هاد البريزونطاسيون ما كنخدموش بها بزاف، مي غادي كتخدم بها في لي لوجيسيال بحال ساري، سيال اكسيتيرا. كتكون سولون ان طابلو du numéro de compte débité, numéro de compte crédité, la date, intitulé de compte débité et crédité, le débit et le crédit, les montants et les libellés. On va voir l'utilité du journal. Le loi a rendu obligatoire le journal à une fin bien précisée et un instrument de preuve en justice. يعني هاد الجورنال تقدر دير واحد المويان ديال الإثبات في المحاكم. L'inscription des opérations de le journal permettait de reconstruire l'ordre chronologique des opérations. يعني شاك اوبيراسيون كنديروها في الجورنال كتحافظ لنا على واحد الأورد تسلسل زمني نتاع الاكتيفيتي ديال الشركه. من بعد ندير واحد ليكزامبل دابليكاسيون. L'entreprise Ali a réalisé pendant le mois de mars les opérations suivantes: le 2-3 retrait de la banque de 5 000 pour alimenter la caisse, chèque numéro 27. Le 15-3 achat d'un lot de marchandises 20 000, 40% réglé en espèces et le reste par chèque bancaire, c'est 86. Facture numéro 05. Le 23, vente de marchandises à 25 000, 10 000 réglés en espèces et le reste à crédit. Facture numéro 28. Travail à faire. Passer les opérations du mois de mars au journal de l'entreprise Ali. غادي ناخذ لا بريزونطاسيون اللي شفناها قبل ونبقى نورجسترو فيها لي زوبيراسيون اللي عندنا. نبداو بالبروميير اوبيراسيون: retrait de la banque de 5 000 يعني l'origine ديال الفلوس من البنكه، يعني on va créditer le compte banque ب 5 000، on va débiter le compte caisse يعني يدخل لنا الفلوس لا كاس، ويبقى لنا اللي بالي هو الشيك نيميرو 27. نمشيو لدوزيام اوبيراسيون: le 15-3 achat d'un lot de marchandises 20 000, 40% réglé en espèces et le reste à crédit. Le reste par chèque bancaire, c'est 86, facture numéro 05. الفلوس
شرينا بيهم مارشانديز يعني on va débiter le compte achat de marchandises par 20 000 وفي الكونتر بارتي عندنا 40% ريغلي اون اسبيس يعني 40% خلصها في لاكاس اللي هي 8000 درهم و لو ريست باغ شيك بونكير يعني الكونت بونك on va créditer le compte banque par le reste يعني 12000 اللي بالي غادي يكون لا فاكتور نيميرو 05 نمشيو لموراها لو 23 vente de marchandises à 26000 10000 réglés en espèces le reste à crédit facture numéro 28 هنا l'origine ديال الفلوس vente de marchandises يعني on va créditer le compte vente de marchandises par 26000 ou on doit débiter le compte caisse par 10000 et le compte client par le reste. علاش قلنا كليون؟ حيت حنا لما كنبيعو بالكريدي للكليان ديالنا الكونت كليون لو ريست هو 16000 وفي اللي بالي نديرو فاكتور نيميرو 28 Sur le grand livre rassemble tous les comptes de l'entreprise classés dans l'ordre de bloc comptable établi à partir des écritures comptables enregistrées au journal. يعني وهاد les opérations كيتكلاسا في واحد لو دوكيمون كيتسمى لو grand livre. Chaque compte fait apparaître le solde du début de période كيكون فيه السولد باش بدينا le cumul de mouvement débit يعني كاع لي مونطون les opérations à débiter le cumul de mouvement à créditer ولا solde fin اللي هو كيساوي solde de débit plus le débit moins le crédit كان ديبيتور نديرو في الكريدي كان كريديتور نديرو في الديبي في لي بريزونطاسيون ديال لو غران ليفر عندنا دو بريزونطاسيون بروميير بريزونطاسيون كتكون بحال هكا جدول دات لي بيلي مونطون هادو ديال الديبي عاد في الكريدي تلقى دات لي بيلي كونت ميزولي كريدي في الدوزيام بريزونطاسيون كيكون لي كونت شيماتيك يكون مجموع فيه كاع لي كونت شيماتيك ميمي كلاسيين كلاس واحد كلاس جوج كلاس 3 كلاس 4 جوسكا كلاس 9 من بعد نمشيو لا بالونس ديفينيسيون لا بالونس est un tableau qui résume tous les comptes du grand livre à une date donnée. La balance est donc un document comptable de synthèse يعني واحد الجدول كيجمع لنا كاع لي زوبيراسيون اللي كيكونوا في الكرون ليفر بصح فواحد الفتره زمنيه محدده تقريبا ديما كتكون عام وكيكون فيها لي سولد لي سون انسكري او ديبي لي سون انسكري او كريدي و لو سولد نتاع شوك كونط في البريزونطاسيون ديال لا بالونس كاين بزاف ديال الانواع نبداو بالاولى لا بالونس ا 4 كولون كتكون فيها نيميرو دو كونط انتيتولي دو كونط و لي سون فيه كل سون عندك ديبي سولد ديبيتور سون كريديتور في لي سولد سولد ديبيتور و سولد كريديتور و لي توتال خص لي توتال ديبي يساوي توتال كريدي دوزيام بريزونطاسيون كتسمى بالونس ا 6 كولون كيتزاد في لا بريزونطاسيون السابقه غير لو كولون ديال لو موفمون كيكون تا فيه ان موفمون ديبي موفمون كريدي و لو سولد ديبيتور كيتنقص من لو موفمون ديبي كيزاد عليه موفمون ديبي كيولي سولد ديبيتور كنحسبوا لو توتال عادي لو رول دو لا بالونس عند لا بالونس دوبل رول الاول ان انسترومون دو كونترول دي زورجسترمون كنكونترول بهم كاع لي زورجسترمون ديال لي زوبيراسيون اللي عندنا و ان انسترومون دو جيستيون كتمكن الجيرون ديال الشركه باش تكون عنده لي مويان باش ياخذ لي ديسيزيون بريز دو ديسيزيون هنا وصلنا للتالي ديال الفيديو ديالنا ما تنساوش تجي من الصفحه الفيسبوك تابعونا على قناه اليوتيوب وتفعلوا الجرس شكرا على حسن تتبعكم